لأن الخطيب إذا يلقي خطابه والسامع يضحك مكان الضحك معناه أنه فهم، لكن إنه إذا لم يفهم فيضحك من غير موضعه. هذا أيضا دلالة فهمكم بأنكم تفهمون اللغة العربية، فجزاكم الله خيرا وبارك الله وبارك لنا في علومنا ووفقنا بأن نجتهد لتعليم اللغة العربية. اللغة العربية من أحب اللغات إلي، إنها لغة أحببتها منذ صغري، وإن اللغة العربية أحب اللغات، حتى إنها لغة أكثر حبي لها من لغة أمي. لماذا؟ لأنها لغة القرآن الكريم، لأنها لغة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنها لغة ديننا. ولهذه اللغة العربية معجزة عجيبة، بحيث خلال أكثر من 1400 قرون الأعاجم من مختلف بقاع الأرض ليس أم لغتهم العربية، لكنهم كتبوا كتبا علمية كثيرة باللغة العربية. نحن في جامعاتنا وفي مدارسنا الإسلامية في شبه القارة الهندية نتدارس الكتب الإسلامية، أغلبها كتبها الأعاجم، ما كتبها أهل اللسان. صاحب الهداية هل هو عربي؟ لا. إن صاحب الهداية الإمام أبو بكر المرغيناني هو من فرغانة ومرغينان، وهو الآن في أوزبكستان، وقد زرته قبل 2 أو 3 أشهر. الإمام البخاري من أين؟ من العجم. الإمام المسلم من أين؟ من العجم. الإمام البيضاوي من أين؟ من العجم. فإذا نحن نرى هذه معجزة لغة القرآن، لأن الله تبارك وتعالى قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هذه هي لغة العربية. فمن تعلم اللغة العربية، قال بعض الناس إن اللغة العربية تؤثر على عقول البشر. من يتعلم اللغة العربية ويتقن فيها يزداد ذكاء ويزداد عقلا ويزداد فراسة، فهذه أيضا من بركات اللغة العربية. في مدارسنا الإسلامية في شبه القارة الهندية الطلاب يتعلمون اللغة العربية، وعدد كبير يفهمون كما تفضل الأخ عمران، لكن الشيخ عرفان، لكن لا يتكلمون، لا يستطيعون التكلم والتحدث باللغة العربية. لماذا؟ لأنهم ما حاولوا البيئة للغة العربية. لأن أي لغة، اللغة الثانية، إذا يريد أحد أن يتعلم اللغة فلا بد أن يخلق البيئة لهذه اللغة. فلا بد نحن أيضا نحاول أن يكون عندنا بيئة عربية، وهذه